واقع عباد الله، ما عندناش نمشيو ولا نترجموا، نموتوا حنا، احسن نموتوا حنا، ما عايشين. هذا؟ حنا نموتوا. انا مشيت، ما كيزور علينا حد. حنا نموتوا. واحد، جوج، ثلاثة، خرجي. فين غتخرجي؟ ما انت نهار خير. فين غنخرجوا؟ فين؟ انت نهار ثلاثة وندوزو انا معاك. عاد تريب علينا. انا ما خارجش بعدا. تريب، ما بغات تريب، تريب طيح هو نموتوا. كاين عام وحده. حاجه، شحال من عام تسكن؟ ماشي لا اكثر، شي 40 عام. ويلي، 40 عام. الحاج فين غادي؟ وين الحاج؟ فين غادي؟ الدار ان شاء الله. هربان الخارج، تخوي الدار ان شاء الله. السلام عليكم، قول لي الحاجه، شحال انت ساكنة في هاد الدار؟ 40 عام. 40 عام، لا، 50 عام ولا 60 عام، شي 60 عام. المهم 40 عام، الدار ما فيها حتى شي حاجة دابا حاليا، الحمد لله، ولكن ما عندناش فين نمشيو. لا، مهدده، ماشي مهددة بالله. حنا ما عندنا فين نمشيو. تكون تريب، تريب علينا. ما عندناش شي مشكل، بغينا نموتوا حنا. تريب علينا الدار. حنا الساكنة ديالنا كامله، واللي حدانا واللي ليه واللي ليه واللي هنا واللي كلشي تريب. بغينا نكونوا حنا بحال هذوك الناس، نموتوا وما ما نتشردوش، وما نتشردوش عباد الله، ما نتشردوش. حاجة بيخرجوا، عطاوكني. واش يخرجونا في الشتاء والبرد؟ فين غنمشيو؟ ناس عندهم استفاده من 2014. وما جاوش، وراه ما كراو ب 40، كراو ب 60، كراو، ما كايناش استفاده، ما كايناش عباد الله. عباد الله، الناس راه ولادهم ما خدامينش، راه ولادهم ما خدامينش، راه ال chômeur، ما عندهم فين يمشيو. راه البيت ب 30000 ريال، بيت ب 20000 ريال، دار ب 40000 ريال، وبنادم ما عندوش ما ياكل، حتى ما ياكل، حتى ما ياكل، ما عندوش عباد الله حتى ما ياكل. وعباد الله، راه بنادم ما عندوش حتى ما ياكل عباد الله، ما عندوش، ما عندوش ما ياكل. قال لك نخرجوا. فين غنخرجوا حنا اذا؟ ما كنسواو والو في هذا المغرب. تهضر. ما كنسواو والو في المغرب. جات صوتك عافاك. كما كتشوف، الناس راه عايشه في الرعب، باقي ما يشريش. كما كتشوف الناس هنا راه باقا ما عندناش نمشيو، ماشي حوايج. ما عندهمش. لا يرد الحوايج، ما عندناش نمشيو. كما كتشوف، الناس حتى كيبغيو يهزوا حوايجهم، ما خلاهمش يهزوهم، فهمتي؟ الناس راه عايشه في الرعب. البارح الناس عايشه في الزنقة والشتا كتصب عليها. شي مسؤول يجي يشوفهم، هاي يشوفهم، هاي يطمئن عليهم. حشومه هادشي وعيب وعار. دابا ملي كيخرجوكم من هنا، فين كيقول لكم سيروا؟ كيقولوا لنا سيروا، خرج. فين غنخرجوا؟ هاي الزنقة حنا خرجنا لها. شي بنادم بيت الطوموبيلات، بنادم بيت الزناقي او تخلعونا، دارونا الرعب في ولادنا. بزاف والله الا بزاف، لا اله الا خلعونا. الله. ما عندنا فين نمشيو. كما كتشوف. نمشيو عند عباد الله، اللي يهزك اليوم ويهزك غدا. السلام عليكم. اللي يهزك اليوم ويهزك غدا عباد الله. خليك. بغينا نعرفوا احنا اللي قالوا لك صار نهار 3 مع 9، ياك ولا لا؟ نهار 3 مع 9. البارح فين بيتين؟ الديور كتريب، بيتين في الشتاء. واش هادشي اللي بغير موعد؟ واش هاد الحالة كتعجبكم؟ واش نتوما كلشي مشى نعس وحنا بايتين حدا الديور ديالنا؟ نمشيو؟ شكون خرج علينا؟ ديرتو البيبان ودرتو لنا استفاده، خرجتوا علينا على ديورنا، خرجتوا علينا على ديورنا. ما بقينا بغينا استفاده لا والو، ما بغيناكم ديروا لنا حل فين نعسو، بغينا فين نعسو. الاستفادة ديالكم سيروا كلوها، سيروا كلوها. حنا بغينا نعسو. دابا يديروا حل. ما باغيين حنا استفاده، الاستفادة ما كايناش، ما باغيناش. نعسونا، حيدونا من الشتاء، حيدونا من الخلعه، جيبوا لنا طبان ثانيين. مرضنا. مسكين ما مرضنا، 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 مرضنا. حنا بغينا طبيب نفساني يحيد علينا خلعتنا. بغينا فين نعسو، بغينا فين نعسو، بغينا فين نعسو. خرجتوا علينا، سديتوا الديور وخليتوا ديورنا يريبوا. ديروا غير علاش الواجب ديالكم. الواجب ديالنا قادين بيه. حشومه. وصلوا الصوت ديالنا للملك، هادشي ما وصلش للملك. عاش سيدنا. اجي صديقه شويه، اسمح لي، قول لي يا صديقي شنو غوت، غوت شويه. اللي لابس بعيدة علينا. يعني كلشي كان خايف. الرجال قال لنا خاصكم تخرجوا، خرجنا ما فاهمين والو بالخلعه. خرج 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 خرج، بغينا نجيبوها حوايجنا باش نطبطوا في الشتا، والشتا كتصب علينا. شوف كي خارجين. كيقول لك حوايجهم لداخل باقي بزاف. فين غتبات؟ انت عارف فين غتبات. هو عنده غيمشي غيحط راسو. مسؤول انت سلطة صحافي اي واحد عارف راسو فين غادي يبات. المسؤولين اللي ما جاوش. كيقول لكم غير خرجوا للزنقه صافي. خرج للزنقه باش ما تطيحش عليك الدار. الناس عايشه في الاستفادة جو عندك في 2016 كيقول لك الدار ديالك راه مزيانه صحيحه، دار صحيحه. خرج خرج خرج. دار صحيحه. هذيك الخدعه ديالك ما تبقاش ثابت عليها، تولي خارج تخلي حوايج بحال هادو هربان. يقول لك عيطك على الشهور. وانا حنا ماشي مشكلة معانا، وانا ماشي مشكلة يجوا. اي عطيني فين نستافد، تيتبناو الديور. اش خاصكم؟ ماشي يقولوا لا الشعب عطينا غيكون 16 مليون ولا 12 مليون. خويا انا كيموت. باش كطالبوا دابا؟ باش كطالبوا؟ عدد الضحايا مساكن. انا بطلع نجيب حوايجي انا، نجيب حوايجي انا صافي. والله الا حشومه، شوفوا فينا بعين الرحمة يا ربي، شوفوا فينا بزاف والله الا عايشين. سي محمد عطيها الكاس كراو. سلسلة المنازل التي ما زالت تنهار في منطقة الحي محمدي بمدينة الدار البيضاء. الآن وصلت إلى 4 منازل التي انهارت من ساعات الأولى من صباح الأمس إلى صباح اليوم. الحمد لله السلطات الأمنية والوقاية المدنية قدرت أنها تخلي جميع المنازل المجاورة للمنزل اللي انهار الأمس صباح. ولكن كيف ما كتشاهدوا معنا كاين هالة الخوف والهلع في منطقة الحي محمدي بمدينة الدار البيضاء. اللي عطاها انا بابا كلمة عطاها كتبيعها في هادشي. الصراحة يا هادي ما عادش بنادم. عباد الله وما عندناش وما عندناش. كتبيع الديتا، كتبيع الديتا، كتبيع كتبيع. لا لا لا، عاش الملك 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 عاش الملك. سنين وسنين وما عارفين المنازل ديال اين السقوط، ولكن ما كاين حتى شي حل. شوفي الحال ما عندناش ما عندناش عباد الله. خويا البارح بلاد ولا الشريف ولا شي بيته في الراس، قسم لازم يكون شي واحد ناعس. ولادنا بيتين في الخلا، يلا شرنا مالي مع الصباح، راه ما يمكنش هذا. اللهم انا من خريجة، اللهم انا من هذا المسؤول اللي كيجي يقول لي خرج نخرج انا وياه، لا تقبلوا هذيك 5 دقائق غنبات برا، يبات معايا ماشي مشكل. ولادي يعني في الامة كيقول خرج انا نخرج، كاين 50 عام 50 عام كاين لك واحد خرج، فين غنخرج انا فين؟ غيديروا لنا حل. عاش الملك عاش الملك عاش الملك. ما عندناش اخويا ما عندناش. انا كنبيع كارو عباد الله، كنبيع كارو. عندها دوسها مريضه ولادها راجلها ما خدامش، هي ما خدامش. كلشي خدام، كنبيع كارو انا خويا. كلشي كيعرف هاد السيدة مريضه الراس الكاس كي داير حاجة كي داير البواط. مراد اخويا مراد معايا. عاش الملك عاش الملك عاش الملك عاش الملك. دابا ديك السيدة مسكينه اللي جرى الهدية ديالها وغادا كتبكي. كيف ما مشاهدينا الكرام كنتو كتشاهدوا معنا على الهواء المباشر. هاد السيارة اللي كتشاهدوا الان هي سيارة لاحد الساكنة اللي غتحاول ترحل ملابس ديالها واجوبه. سلسلة انهيارات ما زالت متواصلة بمنطقة الحي المحمدي. حنا غيوقع علينا بحال وقع هي الدار محلولة دابا، اجي طلع تشوفها كي دايرة. هاي الناس خلاو حوايجهم وهربوا، خلاو حوايجهم خلاو كلشي وهربوا. علاش قال لك اي لقطة تقدر تطيح علينا؟ ودابا حيت كان ديك الدار واحد اللي كان معول عليها، وراك شفتي الصباح اللي الناس كانوا واقفين قدامها. ودوين على الدار ماشي مرة، ماشي جوج، ثلاثة مرات. خاوية الدار دوين عليها ماشي مرة، ماشي ثلاثة، ماشي اربعة. ندويو عليها ماشي جوج ولا شي حاجة. والو على الاقل نقصوا منها. ما بغاوش يقول لك الله يكون حل. بغا ياخذ موافقة من عند الدار والدار هذه باش تريب هذه. وغتجرينا ديورنا هذه، وغتجرينا ديورنا. شحال هذه؟ لا، جا اليوم كتخرجوا. شمعوها. خرجوا. هما واعيين. خرج حتى مع الناس ما عندهم فين يديروا. خاصنا نديروا بحال حنا كبرنا هنا ونموتوا هنا. هنا غنموتوا ونبقاو عبره للعالم، عبره للعالم كامل. نموتوا هنا كيما ماتوا الناس. بلا مي واش انا خشيت الميكرو. جلال ما انت واحد درهم موضره. دابا خدمات تقول لي تخرج لا علاقة. لا لا لا.